الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة لنا إلا بك. أما بعد، فدرسنا اليوم يتعلق بعلم مهم من علوم الدين والشريعة، وهو علم قد غفل عنه كثير من الناس، سواء على مستوى الطلاب والحريصين على العلم والتعلم، أو على مستوى الشيوخ والأساتذة والمدرسين. وهذا العلم قل تدريسه في الحلق التي تقام في المساجد، وغاية ما يطرح فيه في الجملة إنما هو في الدراسات التي يسمونها أكاديمية، مع أن هذا العلم شريف وجليل وعظيم، ولو لم يكن فيه إلا أنه يتعلق بأول مصدر من مصادر التشريع الإسلامي، بكلام الله جل وعلا، ألا وهو القرآن العظيم. وهذا ما يسمى بعلوم القرآن وأصول التفسير. فمادة التفسير في الجملة إضافة إلى الآلة الموصلة إليه، وهي علوم القرآن التي تبحث في تعريف القرآن وأنواع الوحي، وأول ما نزل وآخر ما نزل، والمكي والمدني والمبين والمجمل والظاهر والمؤول والمطلق والمقيد والناسخ والمنسوخ، وغير ذلك مما يتعلق بعلوم القرآن. وهو فن عظيم الشأن جليل القدر، ينبغي ألا يغفل عنه طالب العلم المبتدئ، ولا كذلك العالم المنتهي. وهذا الفن بسبب قلة تدريسه وتدارسه جعل شيئا من النقص من حيث النظم المطروح بين الناس. فنحن نعلم أن هناك منظومات كثيرة في فنون كثيرة، سواء كانت هذه الفنون في المصطلح أي مصطلح الحديث، أو في أصول الفقه، أو في النحو، أو في الفرائض، أو في المنطق مثلا، وحتى في الفقه والحديث. ما من فن من هذه الفنون إلا وقد نظم فيه نظم أو أكثر من نظم. أما علوم القرآن وأصول التفسير فالذي يظهر لي أنها لم تسبق بنظم. قبل ذلك يجمع آحاد مسائل علوم القرآن وأصول التفسير، ولذلك عزمت على أن أدلي بدلوي في هذا الميدان، فنظمت هذا النظم الذي أمامكم، يجمع ما يتعلق بعلوم القرآن وأصول التفسير، وقد بلغ 200 بيت، على طريقة من ينظمون العلوم الشرعية، وهي طريقة الرجز لخفتها وسهولها في الحفظ، ولسهولها في الحفظ. وإنما كان هذا البحر لأجل التقريب للطالب، وإلا فبعض أهل العلم ينظمون على روي واحد وقافية واحدة في جميع النظم، وهذا قد يسبب شيئا من الثقل، كما فعل الشاطبي رحمه الله حينما التزم لاميته، فأدت إلى شيء من الصعوبة البالغة. وكذلك أيضا ناظم زاد المستقنع ابن عبد القوي، كذلك أيضا التزام الدالية جعل فيها شيئا من الصعوبة. أما الرجز فهو كما قال بعض أهل العلم هو حمار الشعراء، هو حمار الشعراء
لا لاحتقاره وإنما لسهولته، فاقتناء الحمار جلكم الله أيسر من غيره، فكنى عنه أهل الشعر أو وصفوه بكون حمار الشعراء من هذا الباب، لسهولة ركوبه ولتيسره لا لإهانته واحتقاره. وسميت هذا النظم كما هو أمامكم النظم الحبير في علوم القرآن وأصول التفسير. وكلمة الحبير هنا بمعنى الجديد، وإلا فهناك من نظم في جزء من أجزاء هذا الفن، فمنهم من نظم في الناسخ والمنسوخ مثلا، ومنهم من نظم في المكي والمدني، لكن نظما يجمع علوم القرآن جملة في مقام واحد لم أقف عليه قبل ذلك، فكانت العزيمة إلى إخراج هذا الكتاب. فنستعين الله جل وعلا على البداءة به، عله سبحانه وتعالى أن يفتح علينا بكرمه وجوده.